الخير عليكم خوت، كي صبحتي ولاباس عليكم؟ بخير، نتمنى ربي الله تكونوا على خير وبخير احسن الاحوال، اموركم هانيه. مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنتمنى من الله يا ربي تقبلوا عليا، نكون خفيفة ظريفة عليكم على قلوبكم، والله يخطيكم عليا. كما شفتوا البارح غادي نكمل معكم هذا النهار فيديو الكماله ديال البارح. ما قديتش البارح فين نزيد، والله ما قديت من 10 الصباح حتى 6 العشية، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. واخا هكاك البارح وكابرت ولمت داك الطلاماط وحطيت السدادر كما شفتيو معايا. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم، والله الا سويا راه مازال ناعس، كتشوفوا غير يعني راه مازالين مبوقين. قلت نبدا معكم الفيديو، غادي نجمع هاد الشطايط اللي معلقه كما كتشوفوا معايا. انا نقلب لكم الكاميرا تشوفوا، وغادي نجمع الفراش ونهز هذاك السدادر اللي هادوك بحال هادوك راني نفتهم البارح مزيان ورجعت غطيتهم، لحقاش هاد الصالون ما نفرشوش دابا، خليه بلاتي شوية غير الغبابر هنايا كاينه في هاد الدار ما عندي لاش. وهادشي اللي كاين دابا، غادي نجمع هاد الحوايج ونشطب شوية ونمشي بعدا نوجد الفطور ونقاد المسائل السهل، وعاد غنبدا نسيق ان شاء الله الرحمن الرحيم ونغسل السراجم. المهم انا نقلب لكم الدار كيفاش دايرة، مقلوبة مشقلبه. خوتي انا نبدا لكم من هنا هما الحوايج كما كتشوفوا معايا، لحقاش la cour عمر ما لقيت فين نزيد. هادوك كتمشي لي الهضرة داك الخداد اللي كانوا تما راني دخلتهم البارح بالليل لما تقديت كلشي تما، نفضت وعاوتاني رجعت غطيت. هانتوما الحوايج هادو غنجمعوهم نديرهم في الشبكة راهم يابسين. المهم ما خليتش الباب اللي ها هو الباب راه باقي ناعس، ما خليتش الباب اللي ما علقتش فيه. هانتي كلشي داك راه باقي مشدود. المهم غادي نجمع كلشي ونهز حتى هذا السداري غنهزو، عاد نمشي نقاد لسهيل الحوايج والمسائل ديالو ونفطرو، عاد نبدا نسيق ان شاء الله. لحقاش غادي نمشي للحمام، ضروري خصني نمشي للحمام ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونشوفو عاوتاني شنو نديبانيو هاد النهار الغدا. هاد اليومين غير dépannage وصافي، نتمنى من الله تقبلوا عليا. حتى في هاد البيت راني معلقه. لحقاش دابا الحرارة كتخلي كتصبي الحوايج وتخليهم كيديروا الريحة. هادوك الفوطات غادي نخليهم شوية جاوني مازالين باردين، خليهم ماشي مشكل هنايا، يزيدوا حتى العشية ونجمعو. نحيد حتى هاد الموطور باش نصبنا ونغسل الطبلة. هانتوما الخوت دابا غندوز العزافه، غندوز غير بالشطابه، كاين شي غبرة تحيد ونشطب ونجمع داك وسط الدار راني جمعتها كاع قبل، وغنمشي نفيق سهيل نوجد الفطور نفطرو، ديك الساعة عاد غنبدا نسيق. يا ربي حبيبتي تعاوني يا ربي، حيت في هاد البلايص كيكونوا الغبرة. ندير الصبر تيح الله. نمسحو شوية الغبرة. دابا غادي نوجد الفطور. سويا راه عطيتو يغسل وجهو قد حالته ولبس حويجاتو. غادي نوجد الفطور، غادي ندوز نفطر مباشرة، غادي ندوز نسيق، راه النهار دغيا كيجي. نحط واحد شوية بحال جوج قرشالات، قريشلات اللي جابتنا اللي درت لنا عمتي مسكينه، نخلف عليها. كنجبد جويجات الباقي كنديرو في الثلاجة باش كيبقى البيض. الغدا ما نعرف، نقدر ندير البيض وما عطيتش، نقلي شوية د الفريت، الله يجعل البركة. هادشي اللي كاين. الا كفاني الوقت غنطيب ونمشي عندي ندير البيض، ما كفانيش الوقت تنجي ان شاء الله غادي نطيب الغدا فوقتاش ما تغدينا. غير انا وسهيل ما كتحرفناش. خرج جبت الباكيط وجبت الفطور، جبت البيض وحط ثلاثة الفرماجات، الفرماج ما بقاش. مشيت حط القرعة ال confiture صغيرة. دابا غير كنديبانو. راكم عارفين اخوتي فاش كتكونوا مسافرين وترجعوا ما كتلقى سبحان الله حتى حاجة باقا لك، وعاد كتبدا التقضيه من الاول. دابا مع هاد المرض ديال سهيل ربجنا المخ. دابا بحال كنتكافى مع الدار بالجميع. نطيب البيضات نفطروا بيهم حتى الغدا، وندير عاوتاني البيض وما طيشو. اما هاد لاله كوزينه خليها حتى على خاطري حتى دوز واحد اليومين. المهم ها النهار ما كاينه هضره، بحال نخمل الدار لداخل، نكمل داك الصالون وما يبقى لي حتى شي حاجة. نسيق غير الارض، نسيق غير الارض الكوزينة. وما هادي حتى تنكون على خاطري كل نهار نصيب شوية، لحقاش راني عاد قديتها اخوتي، ولكن كتكرفص بزاف مع دابا جاية على الشارع. سمحوا لي بعدا على الشارع، جاية على الشارع كتكرفص الدار، ولكن ما عندي ما ندير. لا اله الا الله محمد رسول الله. النار دابا اتي ما ندير لا حليب لا والو. ايوا صافي اخوتي، دابا غادي نطيب البيض ونحط الفطور. ايوا صافي حتى نفطروا ان شاء الله الرحمن الرحيم. شوية صباح الخير عليكم اخوتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ الصراحة شوية مازال عيان اخوتي، اليوم هي الشفاء الله يدخل فيكم بالطيش ولا باذن الله. دابا نشوفو نزور الطبيب باذن الله، ولا اما الله يسمح لنا منك العدوان منا اللهم انت اللي طولنا في عمرها. مسكينه من جات هي خايضه في الدار، تمام، مازال خايضه مسكينه. كانت الدار مغبره هاد المرة بزاف، ما عرفتش علاش. ايوا لله الله كلشي غيدوز، غير انت فاش كتمرض كتبرزطني، ما عندك ما دير شي ديال الله. ايوا الحمد لله، الصحة هي هادي اخوتي، كنا صحة وسلام. حتى ما عرف شنو وقع، ما عرفتش سخفه وصافي. دابا الماكلة ما كياكلش، تغيليفه الماكلة كنشم كتجيني التغيليفه. غدا ان شاء الله نزور الطبيب ونكون خير ان شاء الله تعالى باذن الله. كاين اي والله يشافي ويشافي الجميع. دابا السؤال كيكون فيه الجوع، كتحط الماكلة الشهية كتمشي والله. ايوا كل غير شوية على حسب تشرب غير الدواء. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، هذه الطويلة ديالنا متواضعة البسيطة على قد الحال، يمكن لا زواق ولا حتى شي حاجة، داكشي اللي كاين كنحطوه. دابا غندوزو نفطرو ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نمشي نكمل عاوتاني شغالي في الدار. مسكينه من جات والله الا من جات، من اللي جات هي خايضه. الله ما عندنا ما ندير، الضرورة دازت بحال لا شافيه. راني وريتها لهم كلها علقه شطايط. ايوا لا اله الا الله، هادشي اللي كاين. رزقي الصحة والسلام. هذا ماك يبارك لك يرحمك ديال وليدي، يكون يسلك لك واخا غير جغيمه. يلا خوتي دابا غنفطروا حتى نكمل معكم التسياق. بسم الله. خوت دابا غادي نبداو عاوتاني في الماراطون. كما شفتوا فطرنا داكشي اللي قسم الله. دابا غادي نسيق هاد الصالون، يعني البيوت والسراجم ديال بوس الدار. انا سيقت البارح كلشي، سيقت غير الصالون، غسلت الطبلة والكوزينه، غادي نجمع حوايجاتي ونمشي للحمام. بسم الله، دابا غنبداو. بسم الله. دابا انا ساليت الصراجم بجوج، درت عاوتاني شوية تيد وجافيل. غادي نحك هاد الشطابه هادي، راه عندي حرشه. الخوت دابا انا ساليت شغلي كاع كامل، سيقت وساليت. هانتوما كتشوفوا السراجم نقيتهم، نقيت الدنيا كلها، يعني غسلت السراجم بجوج بيهم. نوريكم كلشي وسيقت الارض. الصراحة الله لهلا خطي نبقاو صافي، راه نلقى شي حاجة. كما كتشوفوا الجوطيه هي باقا معلقه، الطبلة هي خليتها هنا تقدر تيبس. كما كتشوفوا الحوايج la cour، بغيت نجمع الحوايج دابا ساعة la cour ما كضربش فيه الشمس دابا، خليتها للعشيه تنجيو من الحمام وعاد نجمعهم. ايوا صافي اخوتي، غسلت المعينات داكشي لا صابحي لي. المهم حيت شي فين يجي شي وصافي. كما قلت لكم الكوزينة خصها واحد اليومين عاد نعطيها الكانه ديالها. دابا هاد النهار ما كاين كلام وغدا ما كاين كلام حتى لبعد غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وصافي انا وجدت الغديوه ديالي، درت قشرت بطاطا وحطيت على مطيشه ودرت لها العطريه وكل شيء، غير نجي داك الساعة نطيبه. صافي اخوتي دابا غنمشي نجمع حويجاتي للحمام حتى نجي ان شاء الله من الحمام. خوتي انا عاد جيت وغادي نرد الغدا. المقله هادي قلي فيها بطاطا وانا درت انا مطيشه. دابا البطاطا تقلع. راني جيت قبيلة وارتاحيت، تكيت شوية، عاودت ضرني الجوع، كتعمر ندير شوية الغدا وخاصو يلا راه غير شوية وصافي خوتي. يلا ايوا دابا غادي نطيب البطاطا نطيب المطيشه. راني كندير الشغل هنا ولا كنجمع الحوايج كنحط داك السدادر باش غير نجلس في خطر. هانتوما الخوت، دابا كل حاجة رجعت لبلاصتها الحمد لله. بالصبت لو كان يبقى النقا ديما هكا، غدا تصبح عاوتاني مرونة بحال ما درتي حتى حاجة. من قديت داكشي وحطيت هاد الكراسة هنا، جمعت داك الجوطيه اللي كانت فوق البيب. انا فين حطيتها؟ شو شحال خصني نطوي. عاد مازال شي وحدين راه ما يبسوش، مع كانوا مجموعين شي في شي ما يابسينش. يا صافي قديت الطبيله، داك الكرسي، المهم قديت الحالة، لمت هاد السداري هنايا. ايوا هادشي اللي كاين خوتي. داك la cour جمعتهم، داك الكراسة والكروسه والطبالي، دخلت كلشي. ودابا راني كندير الغدا. قليت واحد شوية بطاطا، قليها هي مازال، والبيضة انا درت هنا البيض، غير يطيب الغدا غنتغداو ان شاء الله. فينا راسي كيحرقني. الله يشافي، الله يشافي، الله يشافي. رضلي انت ما رضليش. هو اللي قسم الله. مرحبا بك. ايوا الحمد لله. الحمد لله. نشرب هاد شوية البنية كمان. ها؟ بسم الله. كيهبط الماكلة بحال ما عرف شنو كيهبط. تجيني في خانزه. ها؟ تجيني في خانزه. ماكله. ايوا صبر، بقى غادي العشية هادي ان شاء الله الصباح. ان شاء الله. شوف شوية ما ديرش شي دقه الزيتون. ها الزيتون ندخل عين الزيتون حامض فاجيك. ايه بالله. بسم الله. يلا الخوت، الفيديو ديالي هنا كيسالي. درت داكشي اللي قسم الله، عارفين عجينه مصفر ما كاين لا dessert لا والو، ماشي مشكل، واخا ما ناكلوش ما اش غيوقع، عادي. ان شاء الله الرحمن الرحيم ندوزو الطبيب ان شاء الله، وديك الساعة تمشي يجي السوق نمشي نتقضى عاوتاني خضيره، شوف داكشي اللي ناقصني. وهادشي اللي كان. كنتمنى من الله يا ربي الفيديو ديالي يعجبكم، شكرا لكم بزاف ولا لا يخطيكم عليا، ونتلاقاو ان شاء الله شي فيديو جديد، وبسلامه عليكم.